خلي بالك موبايلك يا نسر. تمام ماشي شكرا. بتاعك ده؟ بتاعي. متأكدة اللي هو بتاعك؟ امال هيكون مين؟ بتاع مين بس؟ ده سيرتين صح؟ في حاجه؟ مفيش، بس انا شايف واحد هنا كان تقريبا هو بتاعه. لا حضرتك ده بتاعي، ده من شويه كان عيل صغير معدي مش اكتر. بس انا شفت شاب معدي من هنا. ده بتاعي والله، انا نسيت عادي. طب احلفي بالله كده اللي هو بتاعك. مش مضطر احلف، انت مالك اصلا؟ انا مالي؟ انت مالك؟ ما يكونش بتاعك ولا ما اعرفش. تعالى يا عمار. هيعمل لي ايه يا عمار يعني؟ مش فاهم. ده موبايلك صح؟ طيب. بتاعك ازاي بقى؟ عادي، ما يمكن معايا واحد برضه زي. معاكي واحد. معايا واحد. مش انت بتقولي ده بتاعك؟ عادي معايا واحد شبه. انت بتقول ان هو بتاعها؟ اه. لا هو كان واقع منه، كنت بدور عليه كويس انت لقيته. على فكرة ده برنامج وكل ده متصور. برنامج ازاي؟ وعمار معاه اصلا. والطفل اللي انت. وانت ازاي تصور حاجه من غير اذني اصلا؟ ما حدش يديك الحق انك تيجي تصورني اصلا من غير اذني.